السلام عليكم واهلا بيكم في فيديو جديد. ازيكم يا شباب؟ اخباركم ايه؟ يا رب تكونوا كلكم بخير ان شاء الله. الفيديو اللي فات كنت اتكلمت فيه عن شركه كارير ومايديا بشكل عام، واتكلمت فيه عن الفرق بين تكييفين من اشهر موديلاتهم، وهم كارير اوبتيماكس بارد فقط ومايديا ميشن بارد فقط، وهم الموديلات ذات الكباس ثابت السرعه اللي هي الموديلات العاديه مش الانفرتر. ولكن الفيديو ده هتكلم فيه عن نفس الموديلات بس الانفرتر او ذات الكباس متغير السرعه. وهتلاقي على القناه اكتر من فيديو اتكلمت فيه عن الفرق بين تكنولوجي الانفرتر والتكنولوجيا العاديه وايه مميزات وعيوب كل تكنولوجي فيهم، وهسيب لك روابط الفيديوهات دي في اول تعليق. بس في الاول لازم تكون عارف ان الفيديو ده انا مش بعمله عشان يعني انا اجمد واحد في عالم التكييفات وجاي افرض عضلاتي عليك هنا في اليوتيوب، لا اطلاقا. الفيديو ده تقدر تعتبره كأنك بتستشير واحد صديقك وبيشاركك فيه المعلومات اللي عرفتها عن كل تكييف لو كنت مكانك ومحتار زيك بالظبط بين التكييفين، مش اكتر ولا اقل. لاني عارف ان في ناس كتير طبعا ما عندهاش الخبره او الوقت الكافي لان هم يدوروا على المعلومات اللي هقولك عليها دلوقتي، وفي نفس الوقت مش هتلاقيها غير على قناه اشرف تيك توك. فيا ريت ما تنساش تعمل لايك للفيديو وتشترك في القناه لو لسه ما اشتركتش علشان يوصلك كل جديد من محتوى القناه وما يفوتكش اي فيديوهات جديده. طبعا لو شفت الفيديو اللي فات ممكن انك تجري الثلاث دقايق اللي جايين دول على طول عشان هقول فيهم نفس الكلام عن الشركتين، علشان بس الناس اللي ما شافتش الفيديو اللي فات، وممكن انك تستخدم علامات التوقيت من صندوق وصف الفيديو لو عايز توصل للاسعار ومواصفات التكييفين على طول علشان ما اطولش عليك في وقت الفيديو. ودلوقتي هجاوبك على سؤال مين احسن بشكل عام، شركة كارير ولا شركة مايديا؟ بس علشان تعرف الاجابة لازم تكون عندك خلفية او تبقى عارف مين هم اصلا كارير ومايديا او ايه علاقتهم بالسوق المصري. لان شركة مايديا عزيزي المشاهد هي شركة صينية ظهرت في اسواق الصين سنة 1968، واشتغلت في اكتر من مجال زي صناعة قطع غيار السيارات وبعدين صناعة المراوح والاجهزة المنزلية، لحد ما دخلت في صناعة التكييفات وصنعت أول تكييف ليها سنة 1985. أما شركة كارير فهي شركة أمريكية عريقة وغنية عن التعريف، واللي أسسها طبعا ويلز كارير اللي اخترع التكييف بشكله المعروف دلوقتي في العصر الحديث سنة 1902. لأن فكرة تبريد الهواء ليها تاريخ طويل بيبتدي من أيام قدماء المصريين في معابدهم، وكانوا أول ناس يوجدوا مفهوم تبريد الهواء. والفكرة اتطورت على مر العصور لحد ما ويلز كارير أسس شركة كارير في السوق الأمريكي سنة 1915، وهي أكبر شركة مصنعة وموزعة لأنظمة التدفئة وتبريد الهواء على مستوى العالم في الوقت الحالي. طيب كلام جميل، ايه اللي جاب الشركتين دول في مصر؟ فاللي جاب الشركتين دول في مصر كان شركة ميراكو، وشركة ميراكو هي شركة مساهمة مصرية اتأسست سنة 1976، وأول مصنع ليها تم إنشاؤه كان سنة 1979 في منطقة أبو رواش، وكانت مساحته 5400 متر مربع، وكان إنتاجه السنوي في الوقت ده حوالي 2000 تكييف، وكان عندهم حوالي 250 موظف. وفي سنة 1992 وقعت شركة ميراكو اتفاق مشروع مشترك مع شركة كارير، ومن وقتها أصبحت ميراكو كارير أكبر شركة لأنظمة التدفئة وتبريد الهواء في أفريقيا، وبقت أشهر من النار على العالم زي ما بنقول. وفي سنة 2010 وقعت شركة مايديا أول اتفاق مشروع مشترك مع شركة كارير، والاتفاق ده كان في مصر، وكانت شركة كارير نسبتها 37.5% ومايديا 32.5%، وتوالت بعد كده اتفاقات مايديا وكارير في البرازيل والأرجنتين وشيلي والهند. وفي سنة 2019 شركة مايديا حصتها في المساهمة زادت وبقت 51%، يعني تقدر تقول إن هي بقت ميراكو مايديا أكتر ما هي ميراكو كارير زي زمان. وطبعا مايديا بقت خط الانتاج التاني لشركه ميراكو، لان المصنع بقى مصنعين دلوقتي بمساحه 90,000 متر مربع وطاقه انتاجيه 400,000 تكييف في السنه، وبقى عندهم اكتر من 1400 موظف، وتقدر تتفرج على المصادر في صندوق وصف الفيديو. طيب ايه اللي يخلي شركه كبيره زي كارير تدخل في شراكه مع شركه لسه جديده في المجال زي مايديا؟ فالموضوع بكل بساطه هنا ليه علاقه بسياسه التسويق بتاعه الشركات الكبيره، لان كل ده في الاخر بيزود من حصه مبيعات الشركتين سواء ميراكو او كارير. لانهم بدل ما بيرخصوا سعر تكييف كارير بشكل مفاجئ، ودي حاجه ممكن تعمل قلق في سوق المستهلك والناس يبتدوا يقولوا ان شركه كارير بتقع في السوق مثلا، فبيسيبوا تكييفات كارير بسعرها الاغلى شويه ويسوقوا لها على انها الفئه البريميوم الغاليه باسم كارير الكبير، ويجيبوا ماركه جديده زي مايديا ويبيعوا اجهزتها بسعر ارخص، ويبقوا حققوا هدفين مهمين للشركتين، وهو انهم زودوا حصتهم في السوق من التكييفات اللي سعرها ارخص لانها هتوصل لشريحه اكبر من الناس، والهدف التاني ان شركه جديده زي مايديا لسه محدش يعرفها او عنده ثقه فيها تبتدي تعمل اسم في سوق المستهلك، لان في البدايه صعب انك تشتري منتجات شركه ما تعرفهاش بالاخص لو سعرها زي سعر كارير، وممكن جدا بعد كام سنه تلاقي شركه كارير اختفت من السوق خالص ومبقاش قدامك غير مايديا. بس في الوقت ده هتكون مايديا خلاص اثبتت نفسها في السوق وبقى ليها زبونها، وساعتها هتبيع اجهزتها بسعر اجهزه كارير وتتوالى القصه من جديد مع شركه تانية وهكذا. لكن السؤال المهم دلوقتي ايه الفرق بين تكييف كارير اوبتيماكس انفرتر بارد ساخن ومايديا ميشن انفرتر بارد ساخن؟ طبعا اول اختلاف جوهري بين التكييفين في التصميم الخارجي وشكل الريموت كنترول بتاع كل تكييف، بالاضافه لبعض الاختلافات في المواصفات بين التكييفين هتكلم عنها دلوقتي. بس تعال نشوف الاسعار الاول عشان نعرف فرق الفلوس بينهم يستاهل فعلا ولا لا. وكل الاسعار اللي هقولها لك حالا من موقع ميراكو، وبتكون وقت نشر الفيديو وممكن جدا انها تتغير بعد كده.
وهتلاقي سعر تكييف كارير اوبتيماكس 1.5 حصان هو 10140 جنيه، ومايديا ميشن 8545 جنيه، يعني فرق السعر بينهم 1595 جنيه. اما الكارير ال 2.4 حصان سعره 14595 جنيه، ومايديا ميشن 12795 جنيه، يعني فرق السعر بينهم 1800 جنيه. وبالنسبة للكارير ال 3 حصان سعره 15905 جنيه، ومايديا ميشن 14000 جنيه، يعني فرق السعر بينهم 1905 جنيه. فواضح جدا طبعا ان في حدود ال 1500 لل 1900 جنيه بيكونوا فرق دايما بين تكييف كارير ومايديا، وهو ده الفرق اللي انت بتدفعه مقابل البراند بتاع كارير مش اكتر. بس برضو تعال نشوف دلوقتي المواصفات التفصيليه لكل تكييف من كتالوجات التكييفين علشان انت تحكم بنفسك اي تكييف فيهم افضل لك، وتقدر انك تنزل الكتالوج من موقع شركه ميراكو في اي وقت لو حابب. وطبعا لازم اشكر شركه ميراكو انها بتوفر كل المعلومات الخاصه بالاجهزه بتاعتهم، وللاسف ان مفيش غير يمكن ال جي وسامسونج وكارير وشركات قليله جدا اللي بتوفر المعلومات دي عن الاجهزه، وباقي الشركات بتكون كاتبه معلومات فقيره جدا بصراحه. فيا ريت ياخدوا بالهم من الموضوع ده ويكتبوا المعلومات الكامله عن الاجهزه بتاعتهم. ودلوقتي انت قدامك كتالوج تكييف كارير اوبتي ماكس انفرتر، وهتلاقي اول صفحه مكتوب فيها من تحت مميزات التكييف بشكل عام. ولو بصيت على كتالوج تكييف مايديا ميشن انفرتر هتلاقيه نفس الكلام. ولو جيت تشوف هل في اي اختلافات في مميزات التكييف عموما، فهتلاقي التكييفين زي بعض بالظبط. 50% توفير في الكهرباء، ضغط انفرتر تروبيكال للاجواء الحاره، يعني الكمبريسور بتاع التكييفين من فئه الانفرتر التي 3 اللي بتشتغل في درجه حراره 43 درجه. هتلاقي بعد كده التكييفين فيهم تكنولوجيا الايونايزر، بعد كده التكييفين مبادلات حراريه من النحاس والومنيوم ذهبي، يعني بيكون عليهم طبقه من طلاء الحمايه بماده لونها ذهبي بتكون مقاومه للتآكل. هتلاقي بعد كده توجيه اوتوماتيكي ثلاثي الابعاد للهواء المكيف في الجهازين. كمان التكييفين بيدعموا الواي فاي، ولكن ده بيكون اوبشن اختياري، يعني بتطلبه من الشركه وبتدفع عليه فلوس زياده، لانه بيكون عباره عن انتنه للواي فاي بتكون يو اس بي بيتم تركيبها في الجهاز. كمان التكييفين فيهم اوبشن التشخيص الذاتي لاكتشاف الاعطال. واخر حاجه هتلاقي كتالوج التكييف الكارير مكتوب فيه تركيب اطوال مواسير فريون طويله بين الوحدتين، وكتالوج المايديا ميشن مكتوب فيه يعمل بكفاءه مع الفولت المنخفض، ولكن ده مجرد اختلاف في التصميم بتاع الكتالوج فقط، زي ما هتشوف دلوقتي في المواصفات الفنيه لكل تكييف. دلوقتي تعال نشوف تاني صفحه اللي فيها المواصفات الفنيه لكل تكييف ونشوف هل في اختلافات بينهم ولا لا. وهتلاقي طبعا في الأول رقم الموديل الخاص بكل تكييف بساعاتهم المختلفة، 1.5 حصان وبعدين 2.4 حصان وبعدين 3 حصان. فلازم طبعا وانت بتشتري تتأكد ان هي دي نفس أرقام الموديل اللي انت بتشتريه، لأن الموديلات دي إصدار 2020، وفي موديلات بأرقام تانية بتكون موديلات 2019 أو أقدم ما زالت موجودة في السوق. فتأكد وانت بتشتري علشان دي الموديلات المعدلة بتاعة 2020. وهبتدي الأول بالموديلات 1.5 حصان، بس ركز معايا علشان الاختلافات كتير وتلخبط. لانك هتلاقي الكارير 1.5 حصان السعة الحرارية القصوى فيه 11800 والمقننة 12000 والأدنى 5085 بي تي يو. وهتلاقي بعد كده استهلاك الكهرباء بمعدل 1477 و1107 و247 واط في الساعة. وطبعا هما 3 قياسات لأن كباس الانفرتر متغير السرعة وبيكون مرتبط بدرجة الحرارة الخارجية، والموضوع ده شرحته في الفيديوهات اللي في أول تعليق، فحاول تتفرج عليهم. لكن التكييف المايديا ميشن هتلاقي السرعات في موديل 1.5 حصان تحديدا مختلفة شوية، وبتكون 11500 و12000 و4800 بي تي يو، وبيستهلك كهرباء بمعدل 1526 و1164 و269 واط في الساعة حسب السرعة اللي بيكون الكباس شغال بيها برضه. يعني تقدر تقول ان التكييف الكارير 1.5 حصان موفر في الكهرباء عن المايديا 1.5 حصان. ولو بصيت على نسبة كفاءة الطاقة المقيمة للتبريد اللي هي ال WEER، هتلاقي الكارير اوبتي ماكس 17 والمايديا 15.07. وده يؤكد لك ان التكييف الكارير اوبتي ماكس انفرتر ال 1.5 حصان تحديدا موفر في الكهرباء اكتر من المايديا ميشن انفرتر. لكن لو بصيت على نفس المعلومات دي بالنسبة لل 2.4 حصان وال 3 حصان في التكييفين، هتلاقيهم مطابقين لبعض تماما، مفيش اي اختلافات بين كارير ومايديا. هتلاقي بعد كده مواصفات الوحدة الداخلية فيها معدل ازالة الرطوبة في التكييفين ال 1.5 حصان زي بعض 1.2 لتر في الساعة، وكذلك ال 2.4 حصان 1.8 لتر في الساعة، وفي ال 3 حصان 2.6 لتر في الساعة. فمفيش برضو اي اختلافات بين كارير ومايديا في معدل ازالة الرطوبة، لكن الاختلاف بينهم في معدل تدفق الهواء اللي بيكون دايما اقوى في موديلات مايديا عن كارير، سواء في 1.5 حصان او ال 2.4 او ال 3 حصان. يعني تقدر تقول ان التكييف المايديا مروحة الوحدة الداخلية بتاعته اقوى بشكل بسيط من الكارير، ولكن طبعا ده هيكون ليه نتيجة عكسية على مستوى ضغط الصوت اللي في النقطة اللي بعدها على طول، اللي هتلاحظ فيها ان تكييف كارير صوته اوطى من المايديا بمعدل من 2 ل 3 ديسيبل،
وحدة الديسبل هي وحدة لقياس الصوت ومستوى الضجيج الصادر من الأجهزة الإلكترونية، وكل ما الرقم ده بيزيد كل ما الجهاز صوته بيبقى أعلى ومزعج أكتر. وممكن توقف الفيديو دلوقتي وتقرأ الأرقام براحتك لو عايز، علشان بس وقت الفيديو هيطول قوي لو قريتهم كلهم. هتلاقي بعد كده في مواصفات الوحدة الخارجية في التكييفين الكارير والمايديا نفس الكمبريسور، مفيش أي اختلافات، انفرتر دوراني أو سنجل انفرتر في الموديل الواحد ونص حصان والاتنين وربع حصان، ودول انفرتر أو دوراني مزدوج في التلاتة حصان، ونفس الفريون ال R410. لكن لو بصيت على مستوى ضغط الصوت للوحدة الخارجية فمرة تانية هتلاقي الكارير بيتفوق على المايديا في صوته الأهدى ب5 ديسبل تقريبا عن المايديا. فطبعا لو انت بتختار ما بين تكييف كارير ومايديا في حجم الواحد ونص حصان تحديدا، يبقى هرشح لك الكارير الأول وبعدين المايديا، لأن قدرة الكارير التبريدية القصوى أعلى وموفر أكتر في الكهرباء، وكمان صوته أوطى ويستاهل فعلا فرق ال 1500 جنيه في السعر بينهم. لكن لو بتفكر تجيب 2 وربع أو 3 حصان فهرشح لك المايديا، ووفر ال 1800 جنيه فرق السعر الزيادة اللي هتدفعهم في الكارير، لأن مفيش أي اختلافات بينهم في أي حاجة ما عدا نقطة الصوت الأوطى، والفرق برضو بينهم مش كبير في الصوت لدرجة إن أنا أدفع 1800 جنيه زيادة، والموضوع مجرد إن ده مكتوب عليه كارير وده مكتوب عليه مايديا مش أكتر. والموضوع في الآخر برضو راجع لأهمية نقطة الصوت دي بالنسبة ليك. لكن لو أنت من الفانز بتوع كارير وبتحب الشركة دي فأقول لك اشتريه براحتك يا عم، ولكن طبعا هتدفع فيه 1800 جنيه زيادة تمن ولاءك لكارير. اتمنى الفيديو يكون افادك فعلا، وكالعاده تقدر تتفرج على فيديو تاني من الفيديوهات اللي هتظهر قدامك. ويا ريت ما تنساش تعمل لايك للفيديو وتشترك في القناه لو لسه مشتركتش، ونتقابل في فيديو جديد ان شاء الله. سلام.